الصلاة أشرف المرسلين. أول كلمة أقول للوالي وهران: حسبي الله الوكيل، حسبي الله الوكيل، حسبي الله الوكيل. الحوايج اللي درتهم هذا الإنسان البسيط اللي يبيع الحمص والبيض تزعك وعليه، هذا إنسان فقير، هذا ما عندوش، هذا ديرو فوق صدرك، ديرو تاج فوق راسك، هذا إنسان شريف، إنسان يجيب لقمة من عرقه، لقمة عيشه من عرقه، عنده أولاد، عنده عائلة، فكر في العائلة. سبحان الله، نحن الشعب الجزائري كثرنا عليه. شوف المواقع كل، قبل ما نكمل هضرتي شوف واش دار، شوف واش دار، ودرك نولي لكم. تفضل. طلع بالك. كيف كيف؟ هز قشك ومشي تروحي، هز قشك ومشي، هز قشك ومشي، ايا نفس الشيء. زين غدوه تبعت لي واحد يفيريفي، تلقى حاجة هنا خبرني سيد الرئيس، حاجة ما تقاد، حاجة ما تقاد اليوم، اليوم قبل. واش قال تاع وهران؟ اسمعوا تبون اش يقول الزعماء، والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم تبون احسن زعيم، خير هواري بومدين. تحية الجزائر وتحية تبون. هز قشك ومشي تروحي، هز قشك ومشي، هز قشك ومشي، اي. ما قلتلكش ما تطبقش القانون. لما تكلمت مع والي وهران قال لي راهم يقولوا باللي في المنطقة الصناعية. صح، المنطقة الصناعية ماهيش فلاحية، متفقين، ولكن الشاب هذا واش ذنبه؟ ما عطيته الشغل، دبر شغل وحده. بغيت تخرجوا خرجوا، ولكن خرجوا اعطيه مكان وين يمشي ينتج. تهدم سهل، البناء هو اللي صعيب. الأخيرة يمهل ولا يهمل، كان ربي سبحانه وتعالى قد على كلش. أنا ما شتيش اللي يظلم، والإنسان اللي يظلم راه ربي سبحانه وتعالى يخلصها غالية. وتحية الوطن، وتحية الجزائر، وتحية من يحب راية الوطن، وتحية تبون. تبون انتايا على العين والراس. من الآخر شفتوا الصراحة واش قال، واش هدر على مسكين هذا الإنسان الطيب، هذا الإنسان يبيع الحمص بارك البيض، هذا لا حول ولا قوة إلا بالله. وتحية تبون على كلامه الجميل، تحية تبون، تحية تبون، 1 2 3 فالجيري. وتحية الزواولة، وتحية الزواولة اللي نشتيهم، تحية الزواولة.